مريت كتجوزن كلهم كتم مالوهم زجبوكم كندي مسرتها ونجارات بزين الصوم درجة مريت زي جزاهم زخونو حمشت نجارات حمشت مسرتها ونجارات نواخم قبل لكم يا أبزا فيديو زيا إذا فيديو زيا كسح موداتا تقطعتلوا خبرات تقطعتلتي سبسكرايب لايك شير بمقبار دما جمروا زا فيديو نوانا فيديو قبلكم أمو كورات تقطعتلتي بركت زول السبات بزحات سبات مريت كجوزن كلو كرش مخفالهم طرح already بقى مريت بعل وانا زغبرم يمسلم ايكونن كرشي سلازي خفلك طرح بعل مريت تخول مالت ايكونن ولا مسخاخري هالوخا ناي صحف فيرماي هالوكا كرشي مخفالك ገንዘብ مخفالك بعل مريت اي جبركان بتعمي زتراققه مسرتاو زخونه حقي الله يا مريت مالتيو እሞ ኩራት ተከታተልተይ ቅድሚያ ክንገብሮ ዝግበአና ካልኦት ነገራት ከም ዘለዎ ኮይኖም እዞም ሕዚ ዝነግረኩም ሓሙሽተ ነገራት ግን በምንም ተአምር ሸለል ክባሃሉ ዘይግበኦም መሰረታዊ ነገራት እዮም ቀዳማይ ሓደ ወሳኒ ነገር እቲ መሬት ናብ ከተማ ፕላን ናብ ከተማ ዝኣተወ ኣብ ከተማ ዝተጠቃለለ ምዃኑ ክነረጋግጽ ይግባእ ምኽንያቱ ድሓር ካርታ ይኹን ፕላን ንምዝግጃው ንምውፃእ ስለ ዘይከኣል ማለት እዩ كورات تخطاتلتي أوسن كتما خوينو ناي كتما ستاندرد نام ناي كتما بلان زي آتو اندحر دا خوينو زي تتقالل اندحر دا خوينو بناي كتما محدرة زي محدر اندحر دا خوينو دحر كارتاختو سلكا كارتاختو سيد خلن سايت بلان كتو سون أي كالن مخنياتو أفت ختما سلا زي تقالل مالتيو كان أي دما اتي كارتا نايتي مريت كارتا أورجينال كارتا خمزلو تخكلنيا كارتا خمزلو مرقاز بتوسخ دما إذا كارتازيو كوبي أب استفعلوا بيت صحفتات أم مزجاجة بيت أم مريت من محدار أب وعلن مرتعن مزجبا مرداتا مزجبان مصدقن بيت صحفتون كم زلوا أفتفايل مالتيو متتحيزو كم زلوا نايت كارتا كوبي تشك نجبر يجبنا مخنياتو أبزك زيزيو بزح كوبي كارتا بزحات فرجت كارتاتات نستفعلوا سبات نبزحات كاب حدا نلعلي سبات قل سبات حنت كارتا كوبي تغيرا بزي حقاو منقدي يشيط بستفعلاليه منقدي كارتا خزي خليسه سلازي اذا كارتازيو تخكلنيا ابت فايلات اب حد بيت صحفت زلو فايلات تخكلنيا نايزي كوبي كم زلو تشيك مغبار اتي كوبن تو اوريجينال كارتان ززامد مخانو تخكلنيا قدح مخانو مرغغاز يدل خبرات تقطاتلتي بسالساي درجه دما እግድ ዘውሉ ምዃኑ በቃ በሐፈሻ ናተ ይግበአን ዝብል ሰብ ከምዘየለ ተቃውሞ ዘልዕል ሰብ ከምዘየለ ምርግጋጽ የድሊ ንኣብነት በዓል ሓዳር ተኮይኑ ናይ ዘእተወ ወይ ድማ ሓዳር ዘውሉ ተኮይኑውን ናይ ዘእተወ መረዳእታ ከምጽለዎ እንድሕር ዳ በዓል ሓዳር ኮይኑ ሰበይቱ በዓል ትገዝኡ ከምዘይትቃወም ከረጋግጽ ኣለዎ ካልኦት ሕጋውያን ወረስቱውን ተቃውሞ ከምዘይውሎም ኣብዚ መሬት እዚ ተቃውሞ ዘለዎ ሰብ ከይህሉ تشك مقبار مرقاز يدلي بتوسخي أبزيو مرقاز زدلينا نجر اجد كيهلو ناي بانك كخوني خل ناي عدالق أح كخوني خل بستفعلالي من جدي استأجد خيوخ ناي بيت فرد اجد كخوني خل كابزي أتوم ناس أمخانو كنا رقاز لنا كورات خطاتلتي برابع درجة دما إذا مريت زيو تخكلنيا بوتا أفتو بوتا خيدنا بأكل كيدنا قنريو علنا مخنياتو بزحات سبات انتاي غور مسيلكم ناي زيناتهم مريت ناي منغست مريت كوني خيل غانا زي تعدل وين ناي كالي وين ناي زخونه تكال مريت حصيرهم كم زي كتيرهم ناتي مريت يلوم زشوط سبات له እና እዚ ካርታን እትትክክለኛ ቦታን በአካል ከሄድኩም ቸክ ትገብሩ ከተረጋግጹ አለኩም ኩብራት ተከታተልተይ ምክንያቱ ዳሃር ናብ ዘይተደለየ ከርተት ናብ ዘይተደለየ ምንግልታዕ ስለዘእትወኩም ከምዚ አይነት ጉዳይ ማለት እዩ بتوسخ دما مبل حمشاين بطعم وساني بطعم تخرت زدلي ነገር مريت كم حلالفن كله فورماليتي ناي وعلو فورماليتي አለው ካብ ሓደ አካል ናብ ካሊ አካል ትሕስተ መሬት ከተም حلالفن كلخا سولካ ከም ብዕራይ ከም ፍሪጅ ከም ሞባይል በቃ ኦሬዲ ቅርሽ ተቀቢለ ለኹ ሰዳው ሰዳ ተባሂልካ ዝኸውን ነገር አይኮነን ናይ ወعلو ፎርማሊቲ ኣለዎ ሓደ ብጽሑፍ ክኾን ኣለዎ ግዴታ ካልኣይ ኣብ ውዕልን መረዳእታን ምዝገባ ቤት ጽሕፈታት كمزجب اللوو كصدق اللوو بتوسع قدما اتبوت نسو مزجاج بيت كأتو اللوو مزجاج بيت أتيو مخانو مريت من محل لاف زكال مخانو كاب حدا سب ناب كالي سب تحست مريت من محل لاف كم زكال ترجاجيسو بدنبي عندنا اتوعلي أب مزجاج بيت أبستفعل عليه اتفايل اتي كارتا فايل زركولو
ቦታታት ቤት ጽሕፈታት ብሙሉኡ ኮፒ ከኣተለዎ ቡሽምኮም ማለት እዩ እዚ ከምዚ ተገይሩ ምዃኑ ክረጋገጽ ኣለዎ ቅድሚ ኩሉ ግን ናይ ሕጊ በዓል ሞያ ምምኻር ብጣዕሚ ወሳኒ ነገር እዩ መሬት ቀሊል ነገር ስለ ዘይኮነ ብዙሓት ውስብስብ ዝበሉ ብጣዕሚ መዋዘገብቲ ሕግታት ስለ ዘለውዎ መሬት ምግዛእ ማለት ቀሊል ነገር ኣይኮነን ናይ ሕጊ በዓል ሞያ ወይ ካልኦት ብጣዕሚ ጥብቕ ዝበለ ኣፍልጦ ዘለዎም ኣካላት ኣማኺርካ ብደንቢ ሓሲብካ ላዕልን ታሕትን ነውሪድካ ኣጣይቕካ እዩ ክግዛእ ዘለዎ መሬት ብሃበ ተረኽበ ኦልሬዲ ረኺበለኹ መሬት ኢልካ ዝግዛእ ነገር ኣይኮነን በተለይ ብጣዕሚ ናይ መሬት ዋጋ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ብዘምጾ ዘሎ ለውጥታት ብጣዕሚ ወሳኒ ነገር እዩ ድሕሪ ዓመት ድሕሪ 2 ዓመት ምጥላም ካልእ ነገር ክፍጠር ስለ ዝኽእል ገንዘብኩም ኣብ ማዕልኡ ተውዕልዎ ኣለኩም ክቡራት ተኸታተልተይ እዚ መልእኽቲ ኣለኒ እዛ ቪድዮ እንድሕር ዳኣ ፈቲኹማ ሳብስክራይብ ላይክ ሼር ምግባር ከይትርስዑ ብኻልኦት ተመሳሰልቲ ጠቐምቲ ናይ ሕጊ ምኽርታት ሓበሬታታት ክሳብ ንራኸብ ኣብ ዘለኹሞ ሰሰናዩ ጠጥዕሙ ንዓኹም ይኹን ደቂ ዓደይ ይመችኹም